سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي
من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. رب كل شيء خادمك، رب فاحفظني وانصرني وارحمني. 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 رب كل شيء خادمك، رب فاحفظني وانصرني وارحمني.